يلزم هذه يعطيك الصحة. فنقرو تحية بلا تحية غير ايه قراك صافي الاطباق تشغلي هي في ثاني الفن ثاني غير بلا العوايده يا ثاني الفن تغني يا مينا ذيك تاع الدان تلقى الحال ذي البلاطو قرن جميلة سا جميلة نبضات في اللام معليش ان شاء الله نجيش واحد ان شاء الله ديما نيلي جميع ونيلي التومات وني فوس كفوس ديما نخدم سولا ونغا اذن صفان يقرا الصفات تولاون الدهوان المطورات ذي علاون صح الفلاون كان ذي علاون ايه تنمير غير اولا نقر اولا نقر قال كذا فكنا هي ندير الاطباق التقليدية حق غير هي خدم غير هي رانو ذي المؤسسة هنا دي كلشي من بينهم سوريا المفيدة ذليلة فكينا يعطيهم الصحة تسمى نشتفض صبر انا تفنز داخل تسمى ديما ديال جنود الخفاء تعوالغ في اللسن. ثاني يعطيه الصحة جمعية رئيس جمعية نوميديا مجيد بن مبارك ثي فكرات رجل الخفاء رجل الكواليس يخدم وما يخدمش شنو ذا ويتعاون شنو وليت سوبريفين مجيد الخالي تحية مجيد خالي كي غيتفك يعطيه الصحة. تنمر تنمر تعطيك الصحة. ايه قاري ايه خصها التحية برك. ايه المناسبة يعني النار خصها نقدموا التحية بركي سوار ذا مقران إيه معالي السيد وزير الشباب والرياضة هذا اللي شفاف لجنة طيران نشاطات سيدي فرج. السيد مدير شباب الرياضة لولاية تيزي وزو دي جيت تيزي وزو عبد الرحمن إلطاشي لازم شي غير نغير ولاد غير تيزي وزو مدير شباب الرياضة لولاية باتنا معاه الشيخ بن دعاس شاف سيرفيسات المنظم النون الذو عمي الشيخ بن دعاس اسر الديوان مؤسسة الشباب خامة النغ اكل هي الشمول اوكل اللي ودان المدينة توكل اخام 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 يلا مامي اخام اخام الا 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 اخام اخام يحلى ومامي اي مراك دينير ام مزيان ام قران يهار واينو عبد الرزاق بوسنان عبد الرحمن بوسنان سندس بوسنان ورقازينو يما ربي يحفظ يما واضح سميت رقازن ماني ينا سميت انت تسميت تجيب بعداس وربي يرحم المجاهدين الشهداء ويرحم بابا بابا الا سي القدامى المجاهدين سي حماة السلاح ربي يرحم وكسنا الكارتو باش اكل هذه يوسع فلاس وهذه يصرح فلاس. تنمر تنمر يعطيك الصحة. خمضه مقران والخير يلا والخير يلا. يا خمضه مقران والخير يلا سجباده هايمه سجباده هايمه سجباد فلا يا خمضه مقران والخير يلا سجباده هايمه سجبادة هايمة سجباد فلا. يعطيك الصحة يعطيك الصحة مخناشي يمينة مديرة القاعة المتعددة النشاطات وغير إيش مولتن ميرتم قرانت اللي قرانا تاع شويتها وثلاثة نغف النشاطات ثم قرانينا قلنا لانت ذي القاعية المتعددة النشاطات إيش مول يعطيك الصحة ميرت تم قرانت مدوكال تدويلة المرحبتين ورعاذ تكمل ليه قرانون ورن تغنيثايا ان يمينة يمينة الذي قرانا غنيت هيشت يمينة هيشت إغنى فلاس جمال بورحلة غيمت إقران غدنولا. منها امدوكال دي لحقنا كرانا لوقا شي ذي ذويلت مرحبا ذي البلاطو انكارو قلنا ديما تقريبا ذي كل ثيك تخصيص وغير الفن السيء اللي قران او فنان مقران امناي اذ مولا ينس ذا فنان تاع سلوين تيدوكلا تجديد تقلن يسلو ليه التجديد تامي قسمه ابزيم للثقافة والسياحة نو غير النيغ نيمي نطوب ذي الولاية نتباثن تسيسم نكلاس مرحبا محمد سعد نايت سيسم امناي الزول في امناي مرحبا يسي الزول ام عبد الرحمن الزول في اللون سكواسام كاز ان شاء الله يعني ثانميرث نولاس نعرض ثانميرث يا مناي يعطيك الصحة امناي يتوسن لاباس يتوسن ذا فنان يتوسن لكن انت style الناس سمناو les albums بصح من بعد سكواس اعدان يخم باش هادي سلال في الدوكلا قلنا تكمل ديما ذوك غير الفن باش تسكور اذا سنغ اذا موراس هرني ليه كران السياحة ثاني ان شاء الله نش نيات تجربه على كل حال نش يعني معروف ذي المنطقة chanteur شاوي تغني غص صناعة الشاوي عرضا في الجماعة مشاني جمعية ثقافية سياحية لبلديه فونطوب. ايوه ربي يشتاق لنا ندير طوب. ايوه نحاول استربعت الشباب نخصنا نحيا التراث ونحيا شني خاطر هم مثلنا ممكن تسنين شا يوذان شني مثلنا حلا ثبها غرنا التراث يعني الاثر النوميدي غرنا المناظر الطبيعية غرنا الكيفان غرنا غرنا غير غرنا الشوارع ولهذا حاول غادي الجمعية باش تقرب يوذاني برانيين تسنن وداسن غرنا كنشني وزرنها مرثنا مشات حلا مشات بها. تدوك لا كمال التجديد تمسح خدم لاباس النشاطات يعني وين خصنا نتلاقي باختصار بركة خاطر السي ودوسيش اسم الجمعية شي خصنا نسيد باش انت تلاقي القلي في جديد الناس في جديد في جديد نكشك في جديد ممناي. نش جديد خدمة ختي غرس تقريبا سكواس خدمة ذي بسكرت. خدمة خيرة حمزة العما يعاونا حافظ سعادنا يعني على كل حال نحيوه بالمناسبة. خدمة غادي 8 تغنيين ان شاء الله قرع على ربي ذي مارسيا داير السوق والسقدني وذا نوكل ولا باس اكثر رجع نوكل سقساين منايا منايا شي خاطر بدقيت في الساحة مرات غريب سي 2008 غريميرا تما ذا العمر بزايد تما سود سري ان شاء الله من يوري حبيش يعني قيم ديما الا زاد البيبليك نسي تيلي زاد نيوذانا قلنا حملنت خصوصا ديال المغربيين ديال العراس دي كل ثيك تيلي شارك على كل حال شارك غادي المهرجانات شارك غادي العراس تلاقينا يوذان تروحي تجي غير بلاصة تسمى ديال la région يعني باثن تخنشلا بسكره يا شارك غادي يسن غير les albums التراجع هو سي صغر سنين تما حتى دي شني سوق الكاسات هي قيتش ماشي مزيف لا لا المنافسة لا كذا ليس الا ماذا بيا نشلو انا وفي كل سوكاسه سنتك غير جديد ماشي مشكل يعني من ممكن العكس يعني فنان ييض وري يروح هذا قبريد التجار برك يعني الحاج يمكن نقارن السوق برك يعني امنية ديما يقيم يحافظ في توثليت الناس يحافظ في style الناس. انا تشو دريغ سي style تشالي مرا تغني استغنيت الشاويث ونشغل المواضيع بان غتسمى حتى تسلذ الجديدين وكيتبان سي لاباس هي غتسمى قيمة غاديك شتنتيكلي ان شاء الله نشا خاطر les paroles لا نياض نشاهني خدمن لا نياض ويغد منا ومنا على سبيل المثال يغد لا دنيا غنيت هذينا قال في غاز هذينا في الشهداء هذينا خدمتيش سيتان محرزي الفغاس وهي الاعجاب تسمى هي مليحة تنمير ثنيك ثي تغني تجديد تمسح لان تغنيين هي قديمين قلن ورمو ثنشا ممكن ورتم تنشا سيسم ثمورتين ويجبد في الله نغذايا سعيدة يعني لاباس نتغنيين در ان نروح كنتجا يودان قلن زر مدينة تسلم اليك سريام زوارو تغني ثمي قلنا ومناي ثمورتين. تنمير ثنك منايو تنمير تنقرانتي إيرودينا قلنا هي كان غاشي هدايا الصفر مليح تسرقس النشويين تنمير تنقرانت يعني مشى غير مناي التغنيث قلنا غرس لبسني سكواسن مبصح قيمة تحافظ في القيمة النص حافظ فزن حافظ ثاني في مكانه. ايه انت الحاج حلان ديما تقيمه سكوا قن غير ثمور تبارك النغ اولا انت زيه كاين هلا شاويت هو ير مليح هو ير دي السوق هو ير حتى غير الشعبي شغل يمتصيت يقبليت يعني قبليت يعني ها ايوا سي عليها وير les albums هاي غنيت هيا هلا اما جباد فلا هلا ماني قاري ماني عالم هي ويرن ويرن اكثر سي بريود الناس هالطفق لي العوام يعني مرة يعني هلا لي مرة الدومونداين تاع حتى تسمى ديال العراس اما الحفلات الدومونداين تاع لي مرة كور ثنمير تنقرانت هني دايما جباد فلاك انت التغنيث التغنيث هذين يختلف فم زوار وماني داير هذه الالبوم وهو جار غنيثايا ثمورثينو انا هامل تسغنش مليح الحس اللي تدرت لا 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 اولا النص حس ديس سي انت كذبن كسبواس 2005 هريت 2005 انت هو ير هو ير بعد سكواس من عامين اما هو ير عامين اما ولا انت اسم الالبوم ايوا اما بتفلا ولا كور لان عربا ماشي ربي شاوينا تيصغاد لان عربا صغاد انت ماشي ربي شاوي قلنا على اساس الفهم اللغوي لا شتو يفهمش بصح يصغادت على اساس معاناة ذي غنات لا ديال المعاناة معاناة لان يضرب في نيش موال على اساس ايما تاتي السنة ربي ايما سينو كلو فيه مشى جباد بعد ممكن لن يتفهم شي حتى شماني تيدبق كيدبقت على اساس قربخت تفهم عرب تفهم شاوي وتفهم وعرب والاكثريه العرب سيني ما تفهم هذه تشيد الفكرة العامة تغنيت تشيد يعني كانما يفهميت تنمير يعطيك الصحة نروح سنسل ليكستريا نتغنيت قلنا مشي قلنا امناي ايما جباد فلا يا يما جباد فلا تجي ثنميرتنك يعطيك الصحة مناي في التغنية تاعي قلنا كان قار معبرة يعني الحاجة قلنا استحوس ليس شك وستحس ينيس لاباس نيوذان الخصوصي قلنا ممكن تدرن من قارش غير برا تمورت بصح الذي تدر برا مخا من صبر كذا يستحوس سلحواي سلحاج صح. هي تسمى الاغنية تايا غوشتايا تسمى تعبر لاباس لاباس لان قلنا عاشنت يعني حتى ذا ذي مورت النغ برا وخام يسحوس سايس مليح مليح خاصة وقلنا فهمت مليح مليح تسمى paroles musique كلش خدمت مسعود مسعودي يعني حتى هو نعطيو تاع الصحة خدمت حتى سقول نسقد قد يعني خدمت وهو ير مليح مليح. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. نزرا من لاباسني فنان كلش تيغنى الخصوص ديال تغنيين نشهال نغ مشى نقارن الحب استعرف يعني كلش تمثل ممكن نيس ما قلنا خيرت هيش سيغنيين خير سعيدة سعيدة يعني خير سيدي قال على حسب التخير يعني ماشي خير مشى خير بس التخير نو العافية التخير نغنات نغيدايا سعيدة نغيدايا تسمى لحن تسمى يوير التراث الشاوي اسنسل يا مناية نغيدايا سعيدة هذه تروازيام اكستري. ثنمير ثنك يا مناي زات ما كوش اولا قالوا يذنا قلان شهلا قلان تراجعنا جديد ممناي من تسنتيني في جديدة يعني كتقيم ديما ذك بريدايا سنتهاوي يغنين عراسي مشان نقار خلض قليجر من المواضيع. نتش الالبوم يا جديد c'est bien sûr خلض يخشو كل sentimental يقلين ربعه sentimental يقلين ربعه عراسي ستشاويث كل يخنو كل ستشاويث هلا غير هيش تما خلض ما بين عرب تشاويث او يتغنان تاع يعني اغنية تراثيه رحبي سيد رحبي يغلس la première fois يغها قصبت دي تسمى سيرتي la musique يض تسمى كاين غير المواضيع exacte نفس المواضيع لان دي سيقنين وشهال لان يض عراسي لان يض في الغربة لان في التراث. بالمناسبة غني خيش التراث خام وشاوي غني في خام شغل ما تقلن دارت وشاوي نزيك ما مشى تعشن يا زيك يخت غنيت حلا مليح خدمت حلا ان شاء الله. ثاني ذاك هو الفون تيني خصوصي يوذا قلنا فنان الدينية ولا ثيني يوذا قلنا حملات بوه ولا نقر سنيني ثاني ميرتي ويا قلنا جماعة قلنا عاونينا لاباس لاباس وخاصة قلنا عاونينا نقضي تسمى ديال الجمعية قلنا يخت جيت السؤال ضم قرن لان يوذا عاون نبدل با يرحم ركازن من بينهم الا علي بوختاش الا انا جماعة الناس الا هما والدك تا يبديرن مليح. غير في الالبوم ان شاء الله نقرا على ربي على ربي ذي مارسا ديري وثاني ميرت لاشانكات هذا الجنرال. يعطيك الصحة. توشا. مجيد بالمبارك. مجيد. تنمير تمقران تيم دوكال ميلات شي نوضرون نقارون تذويلت مرحبا ما السيي زات ما كيما بركة سميكتير سوبريد الايميل تا مرحبا @tv.dz وغرنا طوريقة الفيسبوك نتا facebook.com slash مرحبا تشكني لقم دوك لنا يوسف عثمان ميلا نج ونشغ اتعاذ اللي ربع ديك قورن غيمة ذي الخير اذ لهنا.